واش la famille؟ المهم كيف ما كتشوفوا، كاين انا الزوجة ديالي وخارجين لواحد القهوه، عقلية ديال الكور. كنمشيو انا وياها والدري. انا غندي مراتي تاكل pasta bolognaise. جيت انا والولد، الله يخليه لينا، وصل على النبي، ومراتي بقات عند الكوافور، مشات تصايب الشعر. عطاتني ال sac، ها انتم، عطاتني ال sac وفيه حتى الفلوس. قالت لي: ولدي، اللي بغاها شريها لي. وهادشي اللي كنحاول ندير دابا. حنا ولينا كناكلو غير بالكتوبه، سهل علينا الله، ما بقيناش ديك النص ديال الرايب وداكشي ديال المحلبات، صافي داكشي فتناه. دابا الحمد لله راه ولينا مافيا ديال الطاليان اخويا. كاينه pasta bolognaise، كاينه بيتزا végétarienne. المهم هانتوما شوفوها. الحمد لله الدري خدا pâtes bolognaise وتا انا خديت مع pâtes bolognaise، لان pâtes bolognaise ما كناش كناكلوها ملي كنا صغار. طاليان pâtes bolognaise بالنسبة لينا حنا بحال قلتي كسكسو، بحال قلتي الرفيسه و pâtes bolo. هنا راه طاليان. شوف شوف العالم الايطالي، شتي؟ سبحان الله العظيم. يلاه جبدنا الطاليان كنحس. Tu veux spaghetti ولا penne؟ سباكيتي واش؟ و penne. penne، شنو هي penne يا قاسم؟ penne هما هذوك اللي دايرين. اه، penne زوين. صايبهم لك. بحال pâtes bolognaise. اه، لا، ايوا لا، ال penne الشكل ديالهم. شي pâte. صافي واخا. يكونوا دايرين وديال السباغيتي راك عارف. صافي واخا. شوف نتوما اللي تبغوا. صافي مشات. ناخذ سباغيتي. صافي. صافي، انا ديك اللعيبة اللي قلت. صافي. راك عارف اخويا، حنا بحكم اننا من الجالية المغربيه، راه ملي كنجيو للبلاد كنتلفوا اخويا. وعندكم هاد pâtes bolognaise، عندكم كتصرعوها على تماك اصاحبي، اقسم بالله. سولني، انا ولد بولونيا. الله يحفظك ليا، الله ينورك. دايرين. غالي 60. على شكون اللي غالي؟ ديال هرهوره ولا هنايا؟ انا رخيص. اكثر من هرهورة. هرهوره كيحسبوا الجرده والجلسه، كيهضروا بالفرنسي. دابا في الطاليان دغيا كتخسر 10 اورو. دابا 10 اورو عندكم في الطاليانيه 10 دراهم. 100 درهم في المغرب، ايوا 10 اورو في الطاليان. هادي فهمتها، ولكن ديك 10 اورو واش كتشوفوها نتوما 100 درهم ولا كتشوفوها نتوما؟ واش النظرة ديالنا حنا ل 100 درهم كيف النظرة ديالكم ل 10 اورو؟ 10 اورو في الطاليان ما كتشوف حتى حاجه. قبل ما تزاد، انا باقي نعقل عليها، كانت الليره، الليرة كانت عندكم في الطاليان. الطاليان. عاد داروا الاورو ملي الطاليان دخلت مع الاتحاد الاوروبي، عاد داروا الاورو. اما قبل كانت الليره، وفي الوقت ديال الليرة سولوني انا في 1998 و 1997، وكنا خدامين بخير تماك اخي، اقسم بالله. قبل ما تدخل للبرتغال كنا المغاربة كنمشيو ونخدمو ونضربو تماره، نصيفطوا العائلات ديالنا، نصيفطوا لهم الاورو، الليرة بغيت نقول. ملي دخلت البرتغال خلاتها علينا، ولاو كيخدموا بوالو، طيحوا علينا ربق. غير ها؟ والناس مزيانه. الكازوز. واه. اه، مزيان. صافي. راك عارف اخويا، حنا بحكم اننا من الجالية المغربية راك ما ناكلو كلشي. دابا بلاتي انا والدري جالسين كنتخيروا، حتى اللي جات مليكة وعرفات هادشي اللي كناخذو. اول حاجة غنبدا نبات انا في المحطه. خليني انا المغربي باش. لا لا، دير لك والو، عزيز عليا انت. لا، جالسين كنتخير وانا كنقول للملكه، كنقول لها راه ما عنديش مع المسؤوليه، مخليه لي ال sac وانتم شوفوا، مخليه لي الفلوس ديالها. انا راه ما كنعرفش اخوتي، انا ما عنديش مع المسؤوليه، مخليه لي الاموال تبارك الله. شوف الفلوس مازال جداد، باش تكونوا فاهمين من هاد الناحية، باش تكونوا فاهمين من هاد الناحيه. والله يجي شي واحد تنحيد لمو رجلي. واحد خونا نمرتو من بعيد، الفلوس جداد. حنا الجالية المغربية ملي كنبغيو نصرفوا الدولار كناخذوا الفلوس جداد، حنا ما كناخذوش داكشي non. انا بعدا ملي كنجي انا من الطاليان راه تماك كناخذ الزرقالافات جداد اخويا. انا راه نبغي الاموال جداد. سمعوني، مراتي عطاتني الاموال، قالت لي تكلف، وبحكم انني انا مزوج ثلاثة المرات وعندي حس المسؤولية وهز عائلة على قدها، الحمد لله جبت الولد هذا خويا. الا درت الفيديو يعني. خذ راحتك. merci pour toi. 100 درهم في المغرب تمشي دغيا. قاسم، 100 درهم دابا غنفهمك، 100 درهم راه تعيشك في المغرب، ولكن ماشي في هاد البلايص، في بلايص بحال محلابه، بحال تشري bocadillos ديال 160. اما pasta bolognaise دايرة 45 درهم، هاد الماكلة هادي ما كياكلوهاش الفقراء. باش نفهمك، يعني 100 درهم دابا انت قاسم ملي كتمشي بلايص زوينين، كتمشي الريستوروات، فهمتيني، كتمشي يعني 100 درهم ما غتبان لك والو، ولكن بالنسبة للناس اللي ما كيمشيوش لهاد البلايص غير كيدوزو من حداهم. وتا 100 درهم في الطاليان تيمشيو دغيا. حتى في الطاليان كتمشي دغيا، oui. دابا الدري انا غنفهمكم، دابا كيمشي غير البلايص الزوينين ديال المغرب. حنا ما كندوش حنا البلايص العاديين، كندو البلايص الزوينين، البلايص الريستوروات اللي فيهم الكور. شاف الفلوس كطير كيتسحب لي 100 درهم كدوز دغيا، ولكن غير هو كيمشي للبلايص الزوينين بحكم اننا من الجالية المغربية كنبغيو نتبرعوا. pasta bolognaise، شفتو فاش كتعجبني انا ال pasta bolognaise؟ شوفوا كيحطوا هاد اللعيبه، هاد المايونيز ديال الطاليان. يكون هذا ديالي الحق. انا، ديالي انا والو، اللعاقه كاينه في ال sac. انا بيني وبينكم راه ما نقدرش نسمي راسي تغديت الا ما جيتش ال restaurant هنا في الرباط وكليت pasta bolognaise. كيف كتعرفوا حنا في الطاليان هذه هي الاكلة ديالنا، ملي كنجيو للبلاد كنبغيو ناكلوا الماكلة ديال الطاليان. ها انتم اخوتي شوف. بن. سميتها بيرمي، هاد الشعرية هادي من النوع ديال بيرمي. ولا بيرمي بن. بيرمي. شوفوا الشعرية تبارك الله وصل على النبي. الملكة لا جات وشافت شحال ابو حال واش غنباتوا في الدار اخوتي. ها العاقه اخوتي، واش حنا تغلبنا العاقه صاحبي؟ واش حنا تغلبنا العاقه؟ الله ينعل ديال الوقت. C'est magnifique واعر، الله يعطيني شي قصيدة. هاد الشعرية من نوع pasta bolognaise فيها الطرافي ديال اللحم. اخوتي هذه صيفطت لك مدام وهيبة. بارك الله فيك، شكرا. مولات ال restaurant جابت لينا حلوة ديال الطاليان فابور. واعرة زوينه. كول بالصحة والراحه. كول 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 بعد انت. شو نزار؟ آه. اذا انت زيد ليا. انا ندير لك خاطرك وغادي ناكل. آه، يلا دابا هذا ما نخلص، شنو نخلص؟ لا، هذا فابور. واو. شي الناس ديال ال social media. لا قاسم ماشي النص، ما كناكلش الحلاوة انا. لا تكولا كولا. فهمني يا قاسم. والله الا شوية شوية ماشي كامل. دابا انت شو كول. وهذا اللي ما تقدرش خليني، ولكن كول. Génial واعر. المدام ديالي جات. شنو النظام؟ Ti consiglio. لا ما ديرينيش كوا، خليني تنصايب شعري وندير راسي. عارفينك جاية. انا راه جيت نجلس من الناس ونرجع عندها. شنو باغي تاكل؟ انا رصوت لكم الطاجين في الدار، ما عرفتش بغيت تاكلوا هنا. غنتعشاو No, بيه. tu mangi qua. نتعشاو به. Non c'è il tagine per sera. رسالة. وديري لي يا خويا شنو كاين دجاج، شنو عندكم؟ شنو قلتي؟ شنو؟ ما عندكمش كتالوج فيه الماكلة نشوف؟ عندنا، علاش ن proposer لك داكشي اللي فيه، حيت ما فيه داكشي اللي في المال ما كاينش بزاف. قول لي اش كاين. عندي كاين واحد ال plat ديال les émincés كيكون فيه الدجاج ياك؟ الدجاج اها. كاين pavé de saumon تا هو واحد ال plat ديال ال saumon كيمشي مع البيبي مسوطي والروز. والروز شنو اللي زوين خاطر نعشقو. تيعجبك الحوت؟ الحوت. لا. تيعجبني. ال saumon تيعجبك؟ زوين ال saumon. يلا ديري لي صيفط. غادي يعجبك. شنو درتي هاد الكوافر؟ مشيت هاد الكوافير داروا لي ال soin والصباغه. ايوا قلت لها غنمشي نجلس على القهوة حدا الصالون، قلت لها غنمشي نجلس معاهم شوية ساعة الله ربي ما نشوت الصباغه ونجي عندكم تغسلوا ليا. ما بغيتش نبقى جالسة تما ساعة الله ربي، جيت عندكم هنايا. شنو كليتو نتوما؟ ركبوا لك الشعر. ولينا شعر بغا يركبوا لي راه ال soin دايرة دايرة ال soin les mèches. الصباغه. قالت لي غندير لك صباغه قهويه لحقاش شعرك محروق. ودارت لي شكون اللي حرقك؟ ال soin حرقتي حتى ودارت لي ال soin. قالت لي ملي تقربي تمشي غنفتحوا لك عاوتاني وغتبقاي تفتحيه بشوية بشوية. قالت لي ما يمكنش ديري الزعر بالزربه لان غيتشوط لك. غتبداي هادو راه تفتحيه بشوية professionnels. بشوية. لحقاش professionnels هادو ماشي Si. تفليه. وا تبارك الله راه جبت لك الدري، بقيت كنهضر انا وياه عاود ديال الاسرار ديال الطاليان وعلى حياته وعلى الطفولة ديالو كاملة وبرعته اوكي ما حبيت. شوف راهي واحد الله ما ديت شي حاجة بالرب راه ولدك يقول لي 3 4 فهمتيني 5 فلوسك فهمتيني. حنا ما كندوش ديال حد، يعني داكشي اللي قلتي لي ديرو درتو فهمتيني. شوف الله يستر. فلوس جداد انا نخبيهم ليك، هضر ارزقينو كيف ما كيقولوا في الامازيغ ارزقينو. تحية للامازيغ، كبرت معكم وقريت معكم. مالك خلينا نديروا اعاده المراجعة في الاموال. قلت لي دي لي ولدي وكلوا لي، وكلت pasta bolognaise وخديت حتى انا. ياك تغديت؟ واه الدري اللي قال لي خوطه حتى نتايا وقلت لي قهيوه، انا كنت غناخذ قهيوه. السين الله يستر. انا قلت لي شوف خليني ناكل pasta bolognaise عاد جيب لي نص نص، راه ولدك اللي قال لي كل باستا. ضربتو الفلوس كاملين خبطتوهم. راه قوة الله. عارفين كنت انا الصريح. الحوت نتبرع مع راسي. ما الفلوس راه نخدمو نعطوك، غنكبرو فيك شي حاجه. مشي لطاليا، ال salaire يدوز لك كامل. ويلي كدب. باقي ديري لي ايدي قدام ولدك، غنوليو دراري صغار. جمع يديك شويه. انت اللي غادي عند الكوافور تخسري زبالة ديال الفلوس على شعرك. نقاد شاورتي راسي معايا أنايا، شعري انا ما نقادش محسنوش. راسي. خلاتني انا مغوف، ما بغاش تحسن لي يا اخوتي. هي قالت لك قلتلكش قالت شعرها. تحسن. نقولوا للناس تعرف تصور عليا، وقولها للناس انت. كذاب، ما قلت لك سير عند الحسان، دخل عند دابا تحسن لك، راه تتقاد حتى الرجاله. ياك؟ حتى الرجالة كيقادوا لي نوض سير. تحسن الرجاله. اه سير. ما تمشي تحسن لينا. غنديك عند راجل، ما نديكش عند مرا. لا، انت اللي قلتي، انا ما على باليش. انا راه الخوادري يحسن لي، انا في اكادير كنت كنجيب الخوادري هو اللي يحسن لي، ما كنتش كنمشي عند الحلاق. شوف شعري، شو حشومه، انا مشهور، شعري يدير بحال هكا، بحال روبين هود. القهوة ديالي جات. ما تشديش يا وجهي، الله يرحم لك الوالدين. لا، هو خصو يبيني خايبه. لا. لا، حتى فيه زعما باش يقولوا مرتو خايبة وهو زوين. mamma mia. الصحة، الله يتفضل، تبارك الله. جيب يا خويا شي كوكا صغيرة ويردة، الله الا داك الشيء ال top. ماكلة طاليانية، شو تبارك الله la présence كي دايرة. تبارك الله، la présence كاينه. وهذا طيب يا طيابة طيب. Ancora se le sogno queste cose. شهرورة تتسمى هرورة، هي راه في الطاليان تدير داكشي original. واو، تبارك الله. كون ما عرقنا كون كليت معاك. Mamma mia. دخلي على فمك وشبعي. تناكلو غير ولا حبكولي هادشي هضره ما غيبقاش. Come mamma. واعرة. خوتي dalla faccia si اللي vede. بغى يتبرع في الماكلة ايطاليه، انواع الاكل الايطالي، يجي البورتفينو في تمسنا. ديروا بورتفينو في localisation تمسنا وجيو تبرعوا مع راسكم، لان دي صديقه ديالي عندها صديقه restaurant ديالنا. عندها restaurant في ايطاليا. Sì. وجات فتحات هنا في التمسنا، احسن ما يكون في الماكله. ما نكذبش عليكم، بحكم انني من الجالية المغربيه، راه ما كاينش الفرق بين الطاليان، كنحس براسي بالطاليان مع هاد الماكله، تبارك الله، pasta bolognese. كل يا نزار ذوق. ما كنحس براسك في البلاد السي محمد. ذوق، بغيتي قاسم ذوقي. Oui. ذوق قاسم. Mamma mia. غتعجبك، ذوق تعجبك. Ho già mangiato pasta bolognese, troppo. هذا السوق تيديروا هنايا. هذا الماكلة كي جاتك حبي؟ غزاله تبارك. كولي يا حبي، خليني نوكلك، احنا اللي كنوكلوا عيالاتنا. كولي كولي. ها حامض هذا هو اللي بغى يعطيني الحامض، حطيه. لا، ما عارفش، هذه ديال الطاليان. كنت نقول كعزقه. راه ما كيعرفوش ال classe ولا كيعرفوا سر البوم، تخليهم غير في الدار ويطيبوا في الدار. ملي كنبغيو نوكلوكم في الزنقه، اقول الله يرحم بها الوالدين، زرعت القنب. Ma sanno proprio presentarlo. Lo sanno presentare. عندي وجهك، راني درت زبالة فلوس، ترى ما درتي بيه والو. ديتينا، كنت ديتينا للطاليان، كون لقيتينا ما عرفت فين وصلت. وديتك نهار طبعت لك الفيزا، مشيتي طيري في قنيطره، جدك القنيطره غادي تبين في العضلات ديالك. هذا راه الحوت. الحوت هذا. الحوت والروز. وذوقينا، مالك؟ ما تكونيش انانيه، ما تاكليش غير بوحدك. ياك كلتي انت ما كلتي. شنو هذا؟ افوكادو. ماشي اي حاجة كندخلها. هذا افوكادو. L'avocat. Avocado. او l'avocat مالحه. راه كيطيبوها معاك. حنا يلا غنتعودوا على الطاليان وناكلوا الحلاوة مع الملحه. افوكادو. ذوقينا من هذه. Col pesce. Décoration. عارفه mamma, sanno fare le presentazioni incredibili. واو. Magari il mangiare, te magari ma fare una presentazione così non è facile. Cioè, è proprio creativo. طيب ما تبقاش تحكي لي. وكلينا حبي وما تكونيش انانيه. Vera, تبارك الله. راه بجلوف. انا مش من ذاك النوع، انا عندي عقلية اوروبية، انا راه ما عنديش. وكلينا، بارك من الله ضرب. داكشي راه ما عنديش. الله يخليها سلعه. انا شوية من ديك الحوته، مالك بقيت تاكليني في الخضرة يعني؟ عطيني ديك الحوته الكبيره. ناكلو حتى حنا فواكه البحر. دار السلموني. السلمون. السلمون مع الافوكادو ناكلو والخيزو. السلمون مع الافوكادو، عندو معانا هادشي. تدي حتى وصافي راه. باش يعرفونا كناكلو هادشي ديال الافوكادو. راه ناكل، راه يقدني انا ندي معاه. بغيت نخلي لك غير بالليل، كيجيك الجوع بالليل. مصاوب. عاد ال drapeau الايطالي باش يعرفونا حنا ولاد الطاليان، المغاربة هما اللي حاكمين الطاليان عم الاخر.